هسه هاي الدجاجة تبلناها من البارحة، هسه راح نشويها. عندنا هاي خلينا بوتيتة، خلينا فلفل، طماطة، بصل، خلينا بهارات، كركم، بهارات السبعة، لمندوز شوية، خلينا بابريكا، خلينا ملح، خلينا معجون، خاشوقة معجون، وفلفل أخضر. راح نشويها. عندنا هذا بايركس، راح نخليها هنا ونسلفنها. هسه خلينا هاي الحشوة، خليناها بالبايركس. هسه راح نخلي الدجاجة، هسه خليناها، هسه راح نسلفنها. سلفنا الدجاجة، هسه راح نحطها بالفرن. الفرن شعلناه فوق وجوا. عندنا هذا برغل ويا شعرية، برغل خشن غسلناه ونقعناه، هسه راح نطبخه. هسه خلينا الجدر، راح نخلي الزيت. هسه خلينا المي وخلينا فوقه ملح. هسه راح نخليه حد ما يستوي. هذا حبايبي تمن خلاص. هذا البرقل وعليه شعرية، خلاص. حبايبي سهمكم العافية. هذا البرقل والدجاج الشوي.